Chers étudiants, chères étudiantes, bonjour. Dans cette vidéo, j'aimerais vous expliquer le cours de la théorie quantitative de la monnaie. On va expliquer tout le module, Inch'Allah, la monnaie, économie monétaire 2, et on va commencer par la théorie quantitative de la monnaie. Donc la chose très importante اللي خاص تعرفوا هو امتى ظهرت لينا هاد la théorie quantitative de la monnaie. Très bien. L'origine ديال هاد le quantitativisme remonte au milieu du 6e siècle. يعني هاد la théorie quantitative بدات لينا في le 6e siècle. Ou le 19e siècle, la théorie quantitative ou le quantitativisme, c'est la même chose, ou là la théorie dominante, il deviendra une théorie dominante. واش كنعنيو بهاد الدومينونت هادي؟ يعني ولا واحد النظريه سائده. تري بيان. يعني هنا كاين هاد لو بوين ا روتونير. يعني هو بدا في لو 6e سيكل ولا اون تيوري، واحد النظريه سائده في لو 19e سيكل. تري بيان. خاصنا نعرفوا كذلك ان هاد لو كونتيتاتيفيزم ظهر لينا من عند لي كلاسيك، يعني ظهر عند لي كلاسيك. وشكون اللي ديفلوباه لينا؟ هما لي نيو كلاسيك. لي نيو كلاسيك. تري بيان. يعني هاد لي كلاسيك ظهر عندهم في الاول، ولي نيو كلاسيك هما اللي ديفلوباوه لينا وداروا ليه لا فورماليزاسيون ولا مودرنيزاسيون. تري بيان. نكتبو هنايا هاد لي نيو كلاسيك vont par la suite, très bien, le formaliser et le moderniser. يعني هنا كاينين دو بوين ا روتونير. خاصكم تعقلوا عليهم. تري بيان. يعني هاد لو كونتيتاتيفيزم ظهر في لو ميليو ديال 6e سيكل وصبح واحد لا تيوري دومينونت في لو 19e سيكل. خاصكم تعرفوا باللي الاولين اللي ظهر عندهم هما لي كلاسيك، اي هاد لي نيو كلاسيك هادو vont par la suite le formaliser et le moderniser. تري بيان. غادي نهضروا دابا على لي كلاسيك. غنديروا 1 وغنهضروا على لي كلاسيك. بالنسبه لي كلاسيك غنشوفوا النظريات اللي كيهضروا عليها لي كلاسيك، وغادي نشوفوا جميع النظريات اللي كتتعلق بلا موني. يعني لي كلاسيك اي لا موني. دابا هاد لي كلاسيك هادو اشنو كيقولوا لينا؟ هاد لي كلاسيك تو سامبلومون تيقولوا لينا كو لا موني اي نوتر. وشنو هي هاد نوتر هادي؟ يعني تيقولوا لينا كو لا موني اي نوتر. تيقولوا لينا كو لا موني ne modifie en rien la réalité des échanges. كيفاش غادي ندير تنشرح لكم هادشي؟ تري بيان. دابا كيفاش لا موني اي نوتر، وكيفاش ان هاد لا موني هادي نو موديفي طون ريان لي زيشونج. خاصنا اولا نعرفوا شنو هما هاد لي زيشونج هادو. لي زيشونج تيقصدوا بهم فونت
achat. نهضروا ونرجعوا الى الوراء ونقولوا قبل ما تكون عندنا لا موني شنو كان عندنا لو سيستيم دو تروك. لو سيستيم دو تروك او ما يسمى اون عرب بالمقايضه. تري بيان. يعني هو واحد ليشونج ديال واحد لا مارشانديز contre une autre. يعني ما كانش عندنا un moyen de paiement que le moyen de paiement ديك هو la marchandise. يعني je vais vous donner juste un exemple. واحد الشخص يعني محتاج يشري لي طوماط، il a besoin d'acheter des tomates، خاصو يمشي عند داك الشخص اللي هو مثلا عنده لي طوماط يقلب عليه ياك. وكيفاش غادي يدير لو موين دو بايمون؟ خاصو يجيب واحد لوطخ مارشانديز يبيعها ليه، يعطيها لي كوم موين دو بايمون باش هذاك الشخص الاخر يعطيه لي طوماط. يعني نقدروا نقولوا كو لي سيستيم دو تروك سي ليشونج دو لا مارشانديز كونتر اون اوتر. تري بيان. هو ليشونج دو مارشانديز. تري بيان. دو مارشانديز كونتر اون اوتر. هذا سي جوست ان رابيل باش تفهموا. دونك كيفاش هاد لا موني نو موديفي اون ريال لا رياليتي دي زيشونج. دابا مثلا عندنا دو بيرسون، عندنا واحد لا بيرسون هذا وعندنا واحد المحل تجاري. فوالا نرسمو بحال هكا. سي جوست هذا هو واحد الكونسوماتور. تري بيان. وهذا واحد سوبر مارشي. Je vais vous donner juste un exemple. Le consommateur, مثلا, il a besoin d'acheter du lait. Il a besoin d'acheter du lait. اشنو غادي يجيب la monnaie. هي la monnaie. Très bien. دابا هذه هي لا موني. هاد لا موني هادي اللي عند هاد لو كونسوماتور هذا غادي يعطيها لا بيرسون اللي خدام في هاد لو سوبر مارشي اون كونتر بارتي. اشنو غادي ياخذ؟ تو سامبلومون غادي ياخذ لا مارشانديز. يعني il va recevoir هذيك لا مارشانديز ولا ديك السلعه ولا هذاك لو برودوي dont il avait besoin اللي عنده به الغرض. تري بيان. دابا سوبوزون كو دابا هاد لا موني هادي اشنو لاقت لينا؟ قلنا هاد لا موني غيعطيها هاد لو كونسوماتور المول سوبر مارشي. سوبوزون كو صافي هاد لا موني مشات عند السوبر مارشي ولات ديال مول سوبر مارشي. تري بيان. هاد مول سوبر مارشي غادي يمشي ياخد ديك لا موني. واش غادي يدسها؟ بيان سور كو نو. غادي يهز ديك لا موني وغيمشي يشري بها ان اوتر برودوي عند مثلا اون انتربريز. فوالا. يعني بحال قلنا دو مانيير وملي غادي يشري بها ان اوتر برودوي يعني فوالا هذيك لا موني نمشي عند هاد لونتربريز غادي يشري هاد المول سوبر مارشي غيتمكن من انه يشري واحد لو برودوي. تري بيان. يعني في نهايه المطاف هاد المول سوبر مارشي غادي يتمكن من انه ياخذ لو برودوي دونت il avait besoin grâce à la monnaie ديال هاد لو كونسوماتور. et aussi le consommateur غياخد le produit dont il avait besoin grâce لهاد لا موني. داكشي علاش بحال دو مانيير انديريكت كنتعاملوا بحال كنبدلوا سلعه بسلعه اخرى. فهمتوا؟ يعني بحال هذيك لا موني سي جوست ان موين دو سيركولاسيون. بحال قلتو il facilite les échanges. يعني نو موديفي اون ريان لا رياليتي دي سيشونج. ما موديفيش لينا ديك لا رياليتي دي سيشونج. يعني لا رياليتي كو لي برودوي سيشونج كونتر دوطر برودوي. يعني هادشي اش كيكافئ لينا؟ يعني كو لا موني نو موديفي طون ريان لا رياليتي très bien que les produits s'échangent contre d'autres produits. بحال كيف كنا كنهضروا في لو سيستيم دو تروك وقلت لكم هو ليشونج ديال ليشونج ديال واحد سلعه بسلعه اخرى. تري بيان. قالوا لك كذلك que la monnaie métallique n'est pas la vraie richesse. La monnaie métallique est le moyen pour faire circuler la richesse. supposons دابا انت جالس في واحد لا مونطاني وما كاينش عندك ما عندك لا نوريتور لا والو، عندك واحد 20 درهم.
هذا سي جوست ان اكزامبل. واش هذيك 20 درهم علاش غادي تليق لك؟ تو سامبلومون ما غادي تليق لك حتى شي حاجه، لحقاش يعني هي جوست ان بابيي اللي ما غادي ينفعك في والو. امتاش غينفعك؟ فاش غادي بيان سور تلقى المحلات التجاريه، تلقى البرايس اللي تقدر تشري فيهم لي برودوي. يعني في لا رياليتي pour les classiques انا تهضر pour les classiques la monnaie métallique n'est pas la vraie richesse. وهي c'est juste un moyen pour faire circuler la richesse. وكيف شرحنا كذلك قلنا بلي la monnaie راه هي juste un moyen pour faire circuler هذيك la richesse. Très bien.